مواجهتي الثانية مع نور جيمر. الو الو، انت كأنك نور جيمر. الو، ليش مين انا؟ انت مالك علاقة، انا مين؟ مالك دخل، انت نور جيمر. لك انقلع لك، ليش بتقول لي مين انت؟ خلاص يا حبيبي، بس قل لي انت نور جيمر. لك هذا كأنه نور جيمر. اي والله نور جيمر. لك نور، لك مثل ما شفتوا نور جيمر نازل لي stream، وهنا طلع وياي بنفس ال game، وهسه راح نتفايت. تعالوا خلينا نشوف شنو راح يصير. هنا اول شيء انا كنت بهاي العمارة وصديقه كان عندي، راح انوك صديقه ويجي نور جيمر يفزع له. هنا نوكت صديقه ورمى علي واحد من ورا، راح انطيه ردة فعل. لك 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 لك، انا ب team نور جيمر. هنا انا لما نوكت صديقه هو هم راح ينوك صديقه بالعماره العالية، وانا ما راح افنش صديقه ولا هو راح يفنش صديقي، وهنا راح يجي لي ونتواجه انا وياه. ليك سامعني، تحالف تحالف تحالف. طلب من عندي اتحالف وياه، وهنا خليته يريف دمه وراح ياخذني على نور جيمر، وصار شيء كلش صدمني. تعالوا نشوف شنو هذا الشيء. ولك هلا هلا نور، هلا حبيبي، هلا عبوس يا عمري، يا عمري نور جيمر، والله بخير، والله مشتاقين. لا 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 والله انت خذ الكل، خذ الكل يا نور. لا والله، لا والله، والله ما بيصير لك، حتى راح ارمي سلاحي، راح ارمي سلاحي، خذ الكل يا حبيبي. لا لا لا، انا لا لا، انا هي رميت سلاحي، تعال خذ الكل يا حبيبي، خذ الكل. انا نوقت صديقك ما فنشت، كان بدي اعطيك الكل. لا لا والله، لا اسمع اسمع، نحن الشعب السوري والعراقي شعب واحد يا عمر، والله والله احنا نحبكم يا عمر، والله احنا نحبكم كثير، وحتى هسه انا جاي العب top يعني، والله ما بدي حتى لا التقييم ولا الكلات. تعال خذ. مثل ما شفتوا اللي صار مستحيل احد كان متوقعه، هواي عالم كان عبالها انا وياه متفايتين مرة ثانية، لكن اللي صار الحمد لله اتصالحنا انا ونور جيمر، وان شاء الله قريبا راح تشوفونا سويه بنفس ال game. انتظروا وراح تشوفون.